السلام عليكم ورحمة الله. معكم أستاذ هشام في فيديو جديد وهو خاص بتصحيح تمارين درس الغاسين كاري اللي عطيتكم في الفيديو السابق. بسم الله على بركة الله. كالكول أ تساوي 11 غاسين 3 ناقص 20 غاسين 5 plus moins 2 racine de 3 plus 17 racine de 5. هنايا عندي une expression اللي فيها des nombres avec deux racines différentes. racine de 3 racine de 5. يعني ميمكنش نحسبوا somme ولا soustraction ديال deux nombres إلا كان عندهم نفس العدد تحت الغاسين. donc égal 11 racine de 3 وهي نجيب هذه هنايا هي plus moins 2 racine de 3 moins 20 racine de 5 plus 17 racine de 5. بطبيعة الحال غادي نحسب غير هادو بجوج وهادو بجوج. 11 plus moins 2 هي 9 racine de 3 ou moins 20 plus 17 هي moins 3 racine de 5. واش ممكن هاد لي دو نومبر نحسبهم؟ ما يمكنش، حيت علاش؟ ما عنديش نفس العدد تحت الغاسين. دونك ا هاكا غادي تبقى. بالنسبه لبي، بي ايغال racine de 5 plus 1 fois racine de 5 moins 1. دونك عندي برودوي، ممكن هاد الغاسين الكبير نجمعو مع هذا في غاسين واحد. دونك هي غاسين واحد ديال هاد العدد مضروب في هاد العدد. دونك هاد العدد هذا إلي كومبوزي غادي يدير الأقواس. غاسين دو 5 بلس 1 هو العدد الأول، دونك سيكون بين قوسين مضروب فاكتور الغاسين دو 5 moins 1. اش تكون هذه؟ c'est une identité remarquable. a plus b factoriel 1 moins b donc égale racine. La forme développée ديالها هي racine de 5 au carré moins 1 au carré اللي تتساوي racine de 5 moins 1. racine de 5 au carré، le carré تمشي مع الرacine تبقى لي 5 moins 1 au carré هي 1 donc تتساوي racine de 4 تساوي 2. شنو هو العدد اللي نضربو في نفسه ويعطينا 4 و 2 donc racine de 4 est 2. c'est racine de 3 au carré fois 2 au carré fois 5 au carré. هنا غادي نطبقوا القاعدة اللي تقول أنه إذا كان عندي racine de a au carré fois b تتساوي a racine de b. يعني الأعداد اللي فيهم لو كاري تيخرجوا على الغاسين والأعداد اللي ما فيهمش لو كاري غادي يبقاو. دونك سي عندي 3 au carré دونك 3 غادي تخرج، 2 au carré 2 غادي تخرج، 5 au carré 5 غادي تخرج. غادي يمشيو ليا كلهم من الغاسين بقى ليا 3 fois 2 fois 5 تتساوي 2 في 5 10 في 3 هي 30. بطريقة أخرى إلا بغيت نشرحها بطريقة أخرى غادي نقول سي تساوي racine de 3 au carré fois 2 au carré fois 5 au carré. هنا une règle ديال لي بيسونس هو إلا كان عدد مضروب عدد في عدد عندهم ميم بيسونس يعني ممكن نشركهم في بيسونس وحدة. دونك هي racine 3 في 2 في 5 لو تو au carré. القاعدة اللي شفنا في لي بيسونس اللي هي a على puissance 2 fois b على puissance 2 هي a fois b le tout à la puissance 2.
تساوي دونك الغاسين تيمشي مع لو كاري تتبقى ليا 3 فوا 2 فوا 5 وهي 30 متر. d est égal racine de 44. هنا واش كاين شي عدد نضربو في نفسه يعطينا 44؟ ما كاينش، ولكن ممكن نفك على شكل جداء برودوي. 44 هي 4 في 11 و 4 في 11 غاسين 4 كاين عدد نضربو في نفسه يعطينا 4 هو جوج، يعني 2 كاري فوا 11. هنا نطبقو القاعدة اللي شفنا قبيلة، هي 2 racine de 11 ونخليوها هكا. بالنسبة ل E racine de 9 fois 2 à la puissance 7. هنا puissance l'exposant ماشي بار، دونك خصني نفككو. هي racine de 9 مضروبة هنايا 2 à la puissance 6 fois 2 la puissance 1. 7 هي 6 زائد 1. تنحيد 1 باش يبقى عندي l'exposant بار. هنا غادي ندير racine. هنا هي 9 هي 3 au carré fois 2 6 هي 3 à la puissance 2. أنا بغيت المهم لو كاري يكون الفوق، دونك 6 هي 3 في جوج، puissance على puissance هي فين تنديرو برودوي فوا 2 تساوي بنفس لا ريغل اللي درنا هنايا. 3 غادي تخرج تولي 3 مضروبة هنايا 2 على puissance 3 2 على puissance 2، دونك ها عندي الكاري هو هذا، دونك غادي تخرج 2 على puissance 3. وهنايا ما فيهش لو كاري بيبقى، دونك هي racine de 2 égale 3 fois 2 à la puissance 3 et 2 fois 2 fois 2 est 8 racine de 2 ou 3 fois 8 est 24 racine de 2. Très bien. بالنسبة ل f égale racine de 7 au carré plus 4 au carré moins 1 au carré. Bien sûr racine تاع هنا ما يمكنش نخرج داك لو كاري، هنا راه اون بياج تحضيو معاها لان عندي زائد تنخرجها تكون عندي البرودوي بحال كي شفنا فهادي. هنا عندي زائد خصني حتى نحسب هادشي كاع كل اللي في وسط الغاسين، عاد ديك الساعه ممكن نخرج الا عندي ما نخرج. ايغال غاسين 7 au carré هي 49 plus 4 au carré هي 16 moins 1 au carré هي 1. دونك نحسب هادشي، هي غاسين 43 زائد 16 هي 65 ناقص 1 هي 64 و 64 هي 8 في 8، دونك اف تساوي 8. بالنسبة للجي، جي تساوي racine de 48 plus 4 racine de 3 moins 5 racine de 300. إلا بغيت نحسبها خصني ضروري نلقى اون غولاسيون اونتر ما بين هاد لي غاسين هادو 48 3 300. هنا أسهل طريقة نصيحة هو نشوف الأعداد اللي تحت الغاسين أصغر واحد هو 3. واش ممكن نخرجو على الغاسين؟ لا. ممكن نفكو؟ لا. إذا هادو كاع كلهم عندهم علاقة مع العدد 3. دونك نمشيو 48 إلا قسمتها على 3 غتعطيني 16 في 3 زائد 4 غاسين دو 3 ناقص 5 غاسين 300 إلا قسمتها على 3 هي 100 في 3. très bien. دونك 16 إلا بغيت نخرجها من الغاسين هي 4. إلا بغيت نبينها على حسب القاعدة اللي قرينا، دونك 16 هي 4 على puissance 2 fois 3 plus 4
racine de 3 moins 5 racine 100 هي 10 à la puissance 2 fois 3 تساوي 4 au carré تخرج بتبقى 4 racine de 3 plus 4 racine de 3 moins 5 وغادي نخرج 10 هي 5 في 10 racine de 3. يعني راه ممكن هاد المرحلة هادي نتفاداها نتجنبها إلا كنت تندير الكالكول مونطال ونقول 16 شنو هو العدد اللي نضربو في نفسه واعطيني 16 هو 4 ونكتبها مباشرة 4 غاسين دو 3 100 العدد اللي نضربو في نفسه هو 10 10 في 10 100 كنكتب 10 كلاو كي مرتاح يخدم. هنا هي 4 زائد 4 هي 8 غاسين دو 3 موان 50 غاسين دو 3 ونزيد نحسب إلا بغيت نبين هادي منين جات من 8 وبقات لي هادي دونك 8 ناقص 50 هي ناقص 42 غاسين دو 3. نتمنى تكون واضحة العملية. بالنسبة لأش نديرو أش تستدعى 3 سين ديال 45 ناقص غاسين ديال 845 زائد 5 غاسين ديال 20. نفس البرانسيب الأعداد اللي عندي هنايا 45 48 و 20 ميمكنش نحسبهم إلا مكان عندي نفس العدد تحت الغاسين دونك غادي نمشي لأصغر واحد هو 20. بالنسبة ل20 التفكيك ديالها يا إما 2 في 10 يا إما 20 تساوي 4 في 5. هنا هاد لي دو برودوي وحدة فيهم فيها واحد العدد اللي ممكن نكتبوه على شكل بويسونس دونك هادي هي اللي غادي نختار. دونك كلشي غادي نخدمو على 5 3 غاسين شنو هو العدد اللي نضربو في 5 عطينا 45 هو 9 في 5 ناقص غاسين شنو هو العدد اللي نضربو في 5 ويعطينا هاد العدد غادي ندير عملية القسمة. دونك باش نعرف خصني ندير 845 ونقسمها على 5. هنا عملية حسابية اللي بسيطة هي 1 بتبقى 3 4 هي 6 بتبقى 4 و 45 هي 9 بتبقى 0. إذا هي 169 في 5 زائد 5 غاسين 20 هي 4 في 5. هنا بطبيعة الحال غادي تبقى 3 هي 3 أو كاغي مضروبة في 5 ناقص غاسين 169 هي 13 في 13. ملي تحسبوها 13 في 13 غتعطينا 169 وغادي ندير 13 أو كاغي مضروب في 5 زائد 5 غاسين 2 أو كاغي مضروب في 5. هنا 3 ولا خرجت 3 أو كاغي هي 3 دونك غتضرب في 3 هادي ها هي وهاد 3 أو كاغي بتخرج من الغاسين بتبقى 3 وبيبقى ليا غاسين دو 5 ناقص 13 أو كاغي بتخرج بتبقى 13 غاسين دو 5 بلس 5 وهاد 2 كاغي بتخرج هي فوا 2 غاسين دو 5 ونحسب 3 في 3 9 غاسين دو 5 موان 13 غاسين دو 5 بلس 10 غاسين دو 5. وبطبيعة الحال هنا ولا عندي كلشي غاسين دو 5 غاسين دو 5 غنحسب 9 ناقص 13 هي ناقص 4 زائد 10 هي 6 إذا 6 غاسين دو 5 وهنا نكون ساليت. هنا في التمرين مطلوب مني éliminer le racine carrée du dénominateur. وبالنسبة للسؤال ممكن يطرح بطريقة أخرى هو rendre le dénominateur rationnel. والهدف ديالي هو نحيد الراسين كاري من هذا من المقام.
دونك بالنسبة ل I غادي نقول 3 sur racine de 11. باش نحيد هنا الغاسين غادي نمشي ان بتي رابيل، خصني نضرب في نفسه. الا ضربت في نفسه غادي يعطيني لو كاري وغادي يطير ديك الساعه الغاسين. الطريقه هي هذه، هي غاسين دو 11 خصني نضربو في غاسين دو 11 باش يعطيني او كاري. الفوق تا هو نضرب في غاسين دو 11 تساوي 3 غاسين دو 11 على غاسين دو 11 او كاري تساوي 3 غاسين دو 11 على 11. في المانيوال عندكم هاد لا ريغل على نفسها تطبقوها، ممكن نطبقوها مباشرة. نديرو I تساوي 3 sur racine de 11 تساوي 3 racine de 11 على 11 مباشرة. هذه الطريقة باش نشرح منين جات، وممكن نحطها مباشرة هكا إلا كنت فهمت الطريقة ونختصرها في عقلي. بالنسبة للجي 11 على 2 racine de 5. 2 racine de 5 c'est un nombre 2 fois racine de 5. نفس الحالة نتاع تانية نخدم على هاد الغاسين دو 5. دونك باش نحيد الغاسين دو 5 خصني نضرب في غاسين دو 5. دونك هي 11 2 racine de 5. باش نحيد الغاسين كي قلت خصني نضرب غير في غاسين دو 5 باش تعطيني غاسين دو 5 او كاري. تا الفوق تا نضربو في غاسين دو 5 تعطيني نفس الريزولتا. دونك هي 2 fois racine de 5 au carré. هي 11 racine de 5 على 2 fois 5. هي 11 racine de 5 على 10. بالنسبة للكا moins 2 racine de 3 على 7 racine de 5. وانا تيهمني ماشي الفوق، تيهمني على هاد الغاسين دو 5 اللي لتحت. دونك نفس الطريقة غادي نضرب الفوق ونضرب لتحت غتعطيني moins 2 racine de 3 fois racine de 5 على 7 racine de 5 fois racine de 5 تساوي moins 2 racine de 3 fois 5. العدد الغاسين في الغاسين نجمعو في غاسين واحد على 7 fois racine de 5 au carré تساوي moins 2 racine de 15 على 7 fois 5 est égal moins 2 racine de 15 sur 35. L racine de 7 moins 4 sur racine de 7. نفس البرانسيب ديال الأولى، واخا عندي الفوق كومبوزي راه لتحت عندي غاسين واحد عدد واحد، دونك غادي نضرب في غاسين دو 7. باش نحيد الغاسين من التحت خصني نضرب في نفسه غاسين دو 7 فوا غاسين دو 7. الفوق تا غادي ندير غاسين دو 7 موان 4 كلها مضروبة في غاسين دو 7 تساوي. الفوق غادي ندير لا ديستريبيتيفيتي النشر، غادي نضرب هذا في هذا وهذا في هذا. دونك هي غاسين دو 7 فوا غاسين دو 7 هي غاسين دو 7 او كاري موان 4 غاسين دو 7 سور غاسين دو 7 او كاري. وياك خطأ انكم تقول لي بغيت نختزل هذا مع هذا، راه حيت عندي موان هنايا، انتبهوا مزيان، ما يمكنش نضرب هذا مع هذا حيت عندي موان، تنديروها الا كان عندي برودوي. دونك جو كالكول racine de 7 au carré هي 7 moins 4 racine de 7 sur 7. Très bien. نفس السؤال في هذه المرة عندي الدينوميناتور كومبوزي، عندي m égale 3 sur racine de 5 moins 2. ملي تيكون عندي الدينوميناتور كومبوزي جوج الأعداد ما تنضربش في غاسين دو 5 بوحدها، مي تنضرب في لو كونجوغي ديال هذا. لو كونجوغي هو نفس العدد مخالف ليه الإشارة. دونك
غاسين دو 5 موان 2 هادي هي اللي عندي، هادي نضربها كلها فهي نفسها غاسين دو 5 بلس 2. هذا هو لو كونجوغي ديالها، هو العدد نفسه مغيره ليه الاشاره. الفوق بطبيعه الحال غادي نضرب 3 نضربها في نفس العدد اللي درت اللي هو غاسين دو 5 بلس 2. et je calcule. الفوق غتبقى ليا 3 غاسين دو 5 إلا درت لا ديستريبيتيفيتي بلس 6 على لتحت عندي إيدونتيتي روماركابل A moins B فاكتور A plus B هي اش؟ هي A au carré غاسين دو 5 au carré moins B اللي هو 2 au carré تساوي 3 غاسين دو 5 بلس 6 على 5 ناقص 4 و5 ناقص 4 هي 1 و1 متنكتبوش في المقام دونك غادي تبقى عندي 3 غاسين دو 5 بلس 6 n تساوي غاسين دو 2 moins 3 غاسين دو 6 بلس غاسين دو 2. باش نحيد الغاسين لتحت طونكو سي ان نومبر كومبوزي غادي نضرب في الكونجوغي ديالو. الكونجوغي ديالو هو نفسه مغير عليه الاشاره غاسين دو 6 بلس غاسين دو 2 على العدد الاول مضروب في غاسين دو 6 موان غاسين دو 2 اللي هو كونجوغي. دونك غاسين دو 2 موان 3 الفوق غادي نضربوه في نفس العدد فاش ضربنا لتحت اللي هو غاسين دو 6 موان غاسين دو 2 ونحسب. هذا ممكن ندير لا ديستريبيتيفيتي وممكن نخليها بحال هكاك لانه السؤال ما طلبش مني نحسب النيميراتور، قال لي نحيد غير الغاسين من التحت. دونك نخليه هكاك غاسين دو 2 موان 3 فاكتور غاسين دو 6 موان غاسين دو 2 على هنا غتعطيني ايدونتيتي روماركابل اللي هي غاسين دو 6 au carré moins racine de 2 au carré. ونحسب الفوق غادي يبقى هو racine de 2 moins racine 3 فاكتور racine de 6 moins racine de 2. حتى اللي دار لا ديستريبيتيفيتي كي قلت راه ماشي مشكل، حسبها ماشي مشكل. هنا هي 6 ناقص 2 وهنا غادي نحسب بالنسبة ل n فوق غيبقى هو على 6 ناقص 2 هي 4 وصافي سالينا. دونك n هي هادشي. وصلت أنني نحيد الغاسين كاري من الدينوميناتور. و هي 5 على racine de 7 moins 2 moins 2 sur racine de 7. هنا عندي دو نومبر كل وحده كي دايره، غادي نخدم هنا بالكونجوغي وهنا غادي نضرب في نفس العدد. دونك غادي ندير ايكال 5 غادي نضربها في الكونجوغي ديال التحت هو غاسين دو 7 بلس 2 ولتحت غادي نضرب غاسين دو 7 moins 2 فاكتور racine de 7 plus 2 moins هنا غادي نضرب في نفس العدد إذا بتعطيني 2 racine de 7 على 7 تساوي. هنا غادي نديفلوبي هي 5 في racine de 7 هي 5 racine de 7 plus 5 fois 2 هي 10 على l'identité remarquable هنايا هي racine de 7 au carré moins 2 au carré moins 2 racine de 7 sur 7 تساوي. إلا حسبت غادي تعطيني 5 racine de 7 plus 10 على 7 ناقص 4 moins 2 racine de 7 sur 7. نكمل هنا تساوي 5 racine de 7 plus 10 على 7 ناقص 4 هي 3 moins 2 racine de 7 sur 7.
إلا بغيت نجمعهم في عدد، وأنا دابا أنا جاوبت على السؤال، حيدت الغاسين من هنا وحيدت الغاسين من هنا. حتى إلا بغيت نجمعهم في فراكسيون وحدة، راه خصني ضروري نوحد المقام. دونك غادي نضرب هنا في 7 ونضرب هنا في 3 وتولي على 21. هادي إلا بغيت نزيدها، دونك إيكال وندير 7 فاكتور 5 racine de 7 plus 10 moins 3 fois 2 fois 2 racines de 7 كلشي على 7 3 fois 7 هي 21. نحسبو هي 35 racine de 7 plus 70 moins 6 racine de 7 على 21. وهنا غادي نسامبليفي هذا مع هذا، تبقى هي 29 racine de 7 plus 70 على 21. ونخليها هكاك صافي. بالنسبة ل P 3 plus racine de 5 sur 7 plus racine de 5 moins 3 moins racine de 5 على 7 moins racine de 5. هنا عندي دو نومبر، دونك غادي نخدمو هذا بوحدو ونخدمو هذا بوحدو. غادي نمشيو إيكال 7 racine plus racine de 5 غادي نضربو في الكونجوغي هو 7 moins racine de 5. تاع الفوق تا هو غادي ندير نفس الحاجة، داكشي اللي الفوق غادي نضربو في 7 moins racine de 5 moins هنا عندي 7 moins racine de 5. دونك بيان سور الكونجوغي ديالها هو 7 plus racine de 5. فوق غادي ندير 3 moins racine de 5 fois la facteur 7 plus racine de 5. إلا لاحظت مزيان أنه عندي نفس الأعداد هنايا، هادي ايدونتيتي روماركابل وهي نفسها اللي كاينه هنايا. برودوي ديال دو نومبر، برودوي ديال دو نومبر هما نفسهم. دونك عندي راه اصلا عندي بحال وحد المقام، عندي نفس المقام هنايا. غادي ندير ايكال وني كسر واحد. الفوق عندي هي ندير لا ديستريبيتيفيتي 3 في 7 21، 3 في ناقص 5 هي ناقص 3 racine de 5 و plus 7 racine de 5 moins racine de 5 fois racine de 5 هي racine de 5 au carré هي 5. جهة الأخرى ولاحظوا أن قبل منها موان، دونك غادي ندير أي حاجة حسبت هنا نبدل ليها الإشارة. 3 في 7 21 هي ناقص 21. 3 في racine de 5 هي 3 racine de 5 هي moins 3 racine de 5. ناقص racine de 5 fois 7 هو ناقص 7 racine de 5 وناقص مع ناقص هي زائد 7 racine de 5. موان في البلوس موان ومع الموان غادي تولي بلوس، دونك بلوس 5. ديما هاد ناقص هي كانت قبل من الكسر بحال كانت عندي قبل من لي بارونتيز، ديما تتشونجي الاعداد. غادي نخدم هنا نحسب وداكشي اللي لقيت نبدل ليه الاشاره. وهادشي اللي درنا. ولتحت راه عندي دينوميناتور واحد بحال دونك راه نفس الحاجه. هادي سي اون ايدونتيتي روماركابل، دونك هي 7 au carré moins racine de 5 au carré. Je calcule 21 مع moins 21 deux nombres opposés مشاو، moins 5 مع plus 5 deux nombres opposés مشاو. إلا حسبنا الفوق راه تبقى عندنا ناقص 3 زائد 7، دونك عندي الميم غاسين 5 غاسين 5 غاسين 5 غاسين 5. غادي نحسب الأعداد. ناقص 3 زائد 7 هي زائد 4
زائد 4 ناقص 3 هي زائد 1، زائد 1 زائد 7 هي 8 غاسين دو 5 على، احسب هنايا هي 49 ناقص 5. أخيرا 8 غاسين دو 5 على 49 ناقص 5 هي 44. هنا ممكن نختزل بوغ سامبليفي، نقسم على 4. دونك هي جوج فوا 4 غاسين دو 5 على 4 فوا 11. مشات 4 مع 4، غتبقى عندي 2 غاسين دو 5 sur 11. وهنا نكون ساليت رديت الدينوميناتور ما فيهش الغاسين. Simplifier le plus possible. Merci pour votre attention. وكتنقول دائما في نهاية كل فيديو أنا راه الإشارة ديالكم، اللي ما فهمش ولا اللي عنده شي سؤال تنتسنى لي كومونتير ديالكم، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.